ايوه طول طول بالك. والله فيش قهوة. ما كان في cutscene الا من اول. يخرب بيت انت. يا هلا يا هلا حدا يا هلا حدا بيشتري البيت الاول. يا اهلي صديق عمري انخطب معي عسكرية. يا هلا بأب نايف، يا هلا يا هلا ورحب والله. هذا موبايل اب نايف، موبايل موبايل هذا هيك بيحكي الو. لك في ولد ليش عم تسب؟ خلي موبايل موبايل شو فرجيني؟ ما في ما لا لا ابو موبايل هيك. مرحبا. ما لنا بهالسيرة. ما لنا ما يعني. شو كيفكم كيف العيال؟ الحمد لله الحمد لله. لا تقلي هذا فراس، اكيد هذا فراس. تعال عمو، تعال اقعد جنبي بدنا نتعرف على بعض. وانت ترعى صوب عمه. انا رفيق ابوك من 8 من 1800. عمي أنا عمرك 223. 1000 70 1000 73 وانت حاضر. 1793 كنت انا صديق لابوك. كيفك عمو؟ وهون بلشت القصة. اهلين عمي، تفضل عود عود. هو شو عم تشتغل الايام؟ بالبيت. بالبيت؟ اطلع على خلفه بالبيت. انا لما كنت بعمرها كنت اطلع على جبال بروح انجرة، لما كنت اروح على المدرسة كنت روح عم جحشني. عمو شو عم تشتغل هالايام؟ ال social media عمو، ال social media، قلت لك ال social media 200 مرة. طيب اترك لي ايدي. اترك لي. شايف؟ شو هالترباية عم يسبسب عم بيقول social media. عمو social media social media social media. وبيرجع بعيدها، بيعرف انه عمو انت ما بتحترم حالك؟ عمو يعني موبايل، موبايل بالانجليزي يعني social media، خلص هيك. المهم انا لما كنت روح على المدرسة كنت روح سباحة تحت المي. يا عجي اذا انت كنت تطلع بالحنجرة انا كنت شاي عامل عملية نواميات ولوث. اسمع قل له قل له ابو فراس قل له. طيب انت سمعان حرب التتر شي؟ جحش جحش شو هالتخلفة؟ انت بحرب التتر بتعرف انا الوحيد القائد كان معهم كلهم مسلحين، انا بتعرف كيف رحت؟ كيف؟ ولا شيء، ما اخذ شيء، مع هيك رحت كنت قاتل العالم كلهم هيك بايدي، وكنت صايم، كنت صايم انا على 3 ايام، انا بصوم 3 ايام ورا بعضهم متتالية. اي اي. ما خلصت الحرب عملت قيام ليل 24 ساعة للصبح ضل معي قيام الليل. اي اي. أذن الظهر وانا لسه عم بيعمل قيام ليل. اي اي. قلت لي انت هي اقسم بالله يا حجي تجيب بسكوتة. اي اي. والله العظيم. ايه والله يا حجي معك حق، ايامنا نحن كنا نشتري الكيلو الموز بليرتين، هلا بالمليون شو بعرفني. ايه بعدين انت شو قلت لي شو اسمها؟ فراس. فراس. طيب وبكره شو؟ فراس عمو فراس. يعني انت واحد، يعني انت فيك راس ونحن ما فينا راس. عمو اقسم بالله اسال الشباب نحن اللي كنا نقعد فيه انا الوحيد كنت بيناتهم مهضوم. بس يا عمو بس يا كوميدي والله العظيم فهمت انت، والله العظيم انت مهضوم. شو شو عملت لك؟ اذا بكون معك مرض. تعال تعال خلص خلص عمو خلص، نحن عم نحب نمزح لاني عم حاول موني عليك. تعال ارجع خلص ارجع هون طيب عمي. اقعد هون. بس واحد لاني والله العظيم يعني اقعد اقعد. تشرب قهوة؟ عملوا له قهوة بس بلا بن. فراس الجحش شو اسمه؟ ما بعرف ولا شيء. طيب فراس القديش شو اسمه؟ طيب عمو بدي اسألك سؤال. تفضل عمو. هلا بديك يا ريت ام يا بيض. طيب عمو هذه بالجبر ولا بالهندسة؟ شو؟ هلا جاوبني على سؤالي هلا اهم شيء. انت جاوبني على سؤالي. جبر جبر هذا جبر جبر هدول. لا لا هذا ما جبر، هذا هندسة. المهم فكفي لك القصة، قسما بالله يوم اللي حطيته ضربته بوك. ايوه بس يا عمو. بس يا حبيبي اذا بتريد لو سمحت والله العظيم تعبت. بس يا عمو نكتة كثير حلوة. خلص ما بقى انا عم بقدر اتحمل النكت، خلص والله العظيم حواجي. خلص خلص رح نتصافى بقى. خلص سلم على عمك، رح نتصافى. قص قص مثل العالم، مثل الرجال، سلم مثل الزلومية. قص لك قص. شو قص؟ فيك شي، فيك شي يا عمي؟ عمي فيك شي يا عمي، فيك شي؟ يا ايدك ايدك. لا لا تمام. شو ما في شيء. اهلين بفراس، والله زارتنا البركة. يعني انا ما قلت لي انت اليوم لهلا لسه ما تغير اسمك؟ ضل اسم فراس؟ نعم. طيب بكره. طيب هاد شو بكلك؟ ابوه. طيب وانت شو بكله؟ ابني بس بعد اذنك جيب لي اياها. شوف شوف شوف. اخ يا فراس اخ. الله وكيلك يا جيل بسكوتي. شو هالشباب؟ شو هدول الشباب صحيح؟ احنا جيل بسكوتي. تعال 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 تعال. ابو فراس قلي. ابو فراس احنا جيل بسكوتي. طالع برا، طالع برا. احنا جيل طول بال، طول بال. والله فيش هلا ما فينا. والله بتسلي اكثر من نص كيلو. لاي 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 لا لا لاي. ابو فراس. ابو فراس. خلاص يلا يلا عمي يلا يلا. السلام عليكم. والله مستر بين الفلي، مستر بين. والله.